عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مامون من قناة كبسة. الله يسعدكم على التفاعل وعلى الاشتراكات اللي عم تجيني، شكرا شكرا كثير. فيديو بكل اختصار، فيديو كثير كثير مهم، واكثر فيديو الصراحة والله العظيم تعذبت فيه بالتصوير وبالانتاج. فاتمنى ان تعملوا لي like واشتراك. الاشتراك ما بتعرفوا ايش بيساوي فيني، ما بتعرفوا. امزح امزح، بس يعني اتمنى تضغطوا على زر الاشتراك لان الصراحة تعذبت كثير. ونتركك مع المقطع. يلا هاي تأخرت كثير كثير كثير، انا لازم اروح اطبخ لهم. صار لي 3 ايام ما طبخت، صار لي 3 ايام عم ناكل اكل جاهز. يلا اروح اطبخ لهم. يلا سلام حبيبتي. لك يلا ما بتعرفي ايش صار مع بنت جارتنا؟ طلع على الشهر السابع. لك ايه، واجت لعنا وراحت. كمان وانت صار التلفزيون، والله تعرف في شغلات كمان كثير كثير حشحكت عليكي، ما بتعرفي لسه. ما بدي احكي عليها والله. ماما راسي كثير كثير عم بوجعني. كله من الموبايل قاعد عليه ليل نهار ليل نهار، اكيد راسك بده يوجعك يعني. ماما ليش ما عم تفتح حنفية الحمام؟ اكيد ما رح تفتح الحنفية ما دامك قاعد على الموبايل 24 ساعة 24 ساعة ما رح تفتح الحنفية طبعا يعني. ماما ايش طبخ اليوم؟ ساعات الكوسة. ساعات الكوسة؟ طيب ما بحبها انا. غريبة ما بتحب ساعات الكوسة، مع اني طبختها خصيصا خصيصا لك. ماما حبيبتي بدك مساعدة؟ حبيبي انا ما بدي مساعدة، انت روح شوف دراستك. يا رب انا خدامة البيت ليل نهار تنظيف وطبخ وجري، لك انا اقوم بالكذب بالكذب قومي وساعدني شي ماما. وبس السلام عليكم، هذا كان نهاية الفيديو. انتظروا الجزء الثاني. اذا بدكم كان الجزء الثاني، رح يكون الجزء الثاني هو اشياء غريبة يفعلها كل اب. في يعني ما حدا طالع، بس في. وخلينا نوصل 50 like. سلام.